جيت الطف يرد والكربلة يسيرون، ويقبل باليمة ويرضى عن جندي. اولاد وداعتك لو شفت عندهم ماي شا شربت ولده وعطشت ولدي. لا جا هذا حبك دوم يمي. شلون؟ اجا من الله الحسين وحول بدمي، واذا عن تعطش ولدك من الماي اقلهم عوفوا زينب يشبهها يمي. موقف والنكر تاريخنا يغمه، العطش ولده هم يقدر يعطش امه. هدوم الوان عندنا ومن يطب عاشور، اللي ينشق ينشق، ما ينشق انضمه. لا.